يسعد لي اوقاتكم يا احلى صبايا بالدنيا كلها. صباح الخير او مساء الخير حسب ما انتم عم تحضروا فيديو اليوم. اول اشي اهلا وسهلا بكل الصبايا اللي انضموا لعائلتي جديد. خلي لي قلبكم كلياتكم نورتوني. الصبايا الجدد اللي عم بحضروا الفيديو، اذا كنت جديدة على القناة لا تنسي تحطي لي لايك وتشتركي بالقناة وتفعلي زر الجرس لحتى يصلك كل شي جديد انا بنزله. الله يسعد قلبكم ويجبر بخاطركم يا رب. ورجعت لكم بفيديو جديد. ترولي لايكات على هذا الفيديو لحتى يرتفع اكتر. ومثل ما كنتم شايفين صبايا كان لازمني شوية اغراض من البيم، جيت انا وجوزي اخذن. بدي اعمل اكلة محشي رح اشاركها معكم. كان ناقصني شوية اغراض، قلت بجي باخذها من البيم وبصور هيك لمحة سريعة. اخذت رز، اخذت مية البندورة هي حلوة بتجي حلوة انا بخلطها. اخذت معكرونة، اخذت حليب، يعني اخذت شوية اغراض لازمة. وهذا المعطر عن جد ريحته رائعة جدا جدا جدا. هذا الكلور اللي ما بستغني عنه. اخذت لياف، اخذت سياف، يعني اخذت هيك شوية اغراض. هدول الكاسات كنت بدي اخذ منها الكابتشينو، بعدين غيرت رأيي شفت هدول كتير حلوات عن جد، كمان كان عليهم عروضة ما بقيان غيرن جبتن. وهون كمان هيك بين العروضة كمان نازل كتير شغلات حلوة بالبيم عن جد، يعني أنا جيت أتفرج على العروضة وكان لازمني شوية أغراض وأخدتها. وأخدت هيك كم شغلة من العروضة مو كتير، تمنيت أخذ هاي كمان لتنظيف البشرة بس ندمت الصراحة لأني ما أخدتها. وهون أحلى فقرة اللي بحبوها الرجال، الله هيك يرزقن يا رب. عن جد الفاتورة طلعت بتعمل سخونة. بس ايش نسوي، يعني كلها شغلات لازمة. هون بعد ما جيت على البيت رح اورجيكم الاغراض اللي اشتريتها. مثل ما قلت لكم اخذت معطر، اخذت كلور، اخذت حليب. قلت لكم من قبل كم مرة بدي اشارك معكم اكلة راس العبد. رجعت جبت حليب، رجعت يعني جبت عن قبل مرتين قنينتين حليب واستخدمتهم. هلا رجعت قنينة ثالثة جبتها، لا خلص هي بدأ اسوي فيها راس العبد، ما منا مهرب ابدا. شايفين هي تبعت السيليكون للعجينة، كمان لقيتها عليها عرض من البيم كمان جبتها. وهدول الفناجين عن جد طلعوا كتير حلوات. حتى لقيت قطعت البطاطا والباذنجان وهيك شغلات كمان اخدتها. اخدت كابتشينو، يعني قلت لكم كان لازمني شوية اغراض وجبتها كلياتها. وهدول الليف اللي كان عليهم عرض من البيم للفونديشن عن جد كتير حلوات هيك وشكلهم هيك كتير كيوت. وهون جاب لي جوزي محشي الله يرزقه يا رب. هاي الكوسة، يعني هذا الكوسة 5 كيلوات وشوي. والله في منه هيك أصفر شوي بس ما بأثر على الطبخ، يعني ما بضل منه شي. حتى العظام والله غسلتن. هلا بالعادة أنا العظام ما بغسلن. بس حسيت هالمرة كأنيهم بيتات يعني منتزيات، فهيك عملت لهم هيك غسلة وهيك نقعتهم شوي بمي وملح. قلت أحسن يعني. وهون قلت بنقع الرز قبل ما أبلش بالشغل. هلا كل كيلو محشي بده كاسة رز، يعني ما بتفرق كوسة أو باذنجان، يعني بده كاسة رز. أنا عندي 5 كيلوات كوسة ونص، أنا حطيت 6 كاسات. ليش؟ لأني أنا برقق كتير الكوسة، يعني نحن بنحبه كتير رقيق. رقق يعني رققت الكوسة كتير، مشان هيك حطيت نص كاسة زيادة. وطلع قد بقد، يعني سبحان الله على آخر كوسة سبحان الله، يعني ما ضل ولا حبة رز. ومية البندورة اللي أخدتها من البيم هي بتجي حلوة. أنا بحطها للمحشي للمعكرونة عن جد كتير بتطلع طيبة كتير كتير كتير، يعني بحط معها بلدية. بس البلدية بتعرف بتجي حامضة كتير، مشان هيك يعني بجيب الحلوة. بخلطها عن جد بطلع الأكل كتير طيب. هون عم بحفر الكوسة. أول شي بحدد هيك بإيدي، يعني بالحفارة هيك. أول شي بحدد هيك على الكوساية بعدين بحفرها. هيك تعلمنا من أهلنا وسبحان الله ضلينا ماشيين على هالعادة، يعني هيك إن الواحد يحدد بالحفارة قبل ما يحفر. أحكي لكم صبايا شغلة. أو قبل ما كنت أنا أعرف يعني أطبخ محشي، يعني هلأ كلياتنا الواحد إني ما كان عنده الجرأة. هلأ قبل أطبخ كل شي بس ما كنت أعرف هيك أطبخ محشي. أول مرة طبخت محشي فيها كان عمري 18، يعني أول ما قامت هيك الحرب عنا بسوريا. كانت خالتي منقولة على بيت جديد وهون كانت خالتي قبل بنهار يعني جايبة كوسة وباذنجان وبطاطا. كانت يعني عملت لنا مقالي. شفتي يعني وقت اللي قامت الحرب بسوريا صرنا هيك نزور عند بعضنا، يعني المكان اللي ما بكون فيه شي يعني نجي نزور عند بعض. فخالتي قبل بنهار جابت هيك اغراض المقالي، ويعني اول نهار هيك قلت هالمقالي وتعشينا وتحمدنا الله. تاني نهار بقى خالتي راحت تجيب شوية اغراض للبيت.
كنا نحن بنات خالتي 4، وخالتي أكبر مني بسنة، وفي أنا، يعني كلياتنا كنا 6 بنات. ومن أنا صغيرة أحب كتير الطبخ. هون شايفين صبايا عم بورجيكم بعد ما أعورت الكوسة كلياتها حفرتها. ما شاء الله الحمد لله ما طقت معي ولا وحدة. وطلع بجنن كتير رقيق، إذا مبين عليكم كتير رققته لأني نحن كتير بنحب رقيق. ايه صبايا، بنرجع لموضوعنا. وانا كتير احب الطبخ، يعني الي مغامرات كتيرة. قلت لهم يا بنات تعالوا نعمل محشي، قالوا لي اين المحشي؟ لك ما في شيء من اغراض المحشي. يعني كان قبل الكهرباء تنقطع كتير، ومنقولين على البيت جديد وبراد، يعني ما في يعني براد. قلت لهم يعني ما في لحمه، شلون يعني بدك تسوي محشي انتي؟ قلت لهم معلش، كان في كوسه، وكان بس الكوسه ما قربت عليه ابدا. قلت لهم تعالوا الباذنجان حطيت، يعني قال انا عملت هيك حالي الواعيه بيناتهم، مع اني خالتي اكبر مني بسنه بس ما بتحب تطبخ ابدا. باركنا. عورت لكم هالباذنجان يا بنات. لك حتى ميت فرنجي ما كان في. دقينا على الجرة قلنا لها خالي عندك معلقتين ميت فرنجي؟ قالت لنا ايه تكرموا وياي. عن جد وقت الواحد بتذكر هديك الايام كانت ايام حلوة، بس عن جد بتقولي لك انا شلون هيك سويت. المهم يا بنات، بعد ما هيك حفرت هالباذنجان وجبنا معلقتين ميت فرنجي من عند الجارة، صولت رز. ما كنت قاري قبل ايش قد هيك بده عيارات، يعني يمكن نص كيلو رز بالنهار حطيته. هو 3 كيلوات، يمكن حطيت نص كيلو. المهم يعني زاد اني رز. تبلته هيك، حطيت له سمنة وزيت، وحطيت له بهار وملح وميت فرنجي، وتبلته والله حشيته. بس عن جد طلع كتير طيب. وقتها اجت خالتي عن جد طلع كتير كتير عن جد والله العظيم. هلا لو تشوفي الفيديو حتى ترجع تتذكري. عن جد كانت ايام حلوة، كانت ايام هيك بسيطة، يعني هيك كانت الناس لبعضها عن جد. الله هيك يفرج علينا يا رب. وهون صبايا مثل ما لكم شايفين الكوساي حشيتها 3/4، يعني لعند خنصر الاصبع، لاني انا مرققته كتير مشان هيك يعني حشيته هيك 3/4. انا بحب المحشي بنحبه هيك يكون رقيق وقلبه هيك محشي كتير عن جد. اقلكم عن المكونات ولا بلا ما بدكم اياها؟ لا خلص رح اقلكم. حطيت 6 كاسات رز قصير طبعا، وحطيت نص كيلو لحمة، وتقريبا ربع كيلو دهنة او اكتر شوي، وحطيت 4 معالق ميت بندورة، يعني 3 من الحلوة ووحدة من البلدية، يعني معلقة من البلدية. وحطيت معلقة ونص ملح، أو معلقة كبيرة معرمة، أو معلقة ونص. حطيت معلقة شاي الأكل، يعني معلقة الشاي الصغيرة حطيت بهار. وبس هيك يعني خلطتن مع بعضن وحشيت المحشي. سبحان الله، شايفين صبايا طلعوا عن جد على آخر كوساي. هون عندي تقريبا شي راسين هيك توم هيك كبار. نحن بنحب التوم كمان بقلب المحشي، بطلع عن جد طعمته كتير طيبة. هون حطيت نعناع، شي تقريبا بدك تقولوا معلقة الشاي، هيك شي معلقتين هيك معلقة الشاي. وهيك بعد ما دقيتن مع بعضن طبقت المحشي وسخنت لهم مي سخنة نار. هلا بصير مي باردة ما بأثر، بس انا سبحان الله هيك بحس بالمية السخنة هيك يعني بطلع احسن واسرع كمان. هون كمان حطيت شفتوا نص كيلو دهنة، حطيت نص بقلب المحشي، يعني بقلب الرز، تبلة الرز، والنص التاني حطيته على الوجه. بطلع اطيب يعني اذا كيفته. هون روبت مية بندورة، حطيت كمان 4 معالق مية بندورة، معالق اكل. حطيت كمان يعني المي تقدير للنظر، يعني انا ما بتحكم بالمقادير يعني كتير، اكتر اشي بمشي على النظر. هون بعد ما علقت عليه عن جد الشكل صار غير شكل، والريحة بتاخد العقل عن جد. مو لاني انا سويته، بس عن جد طلع زكاوته وطعمته كتير طيبة. هون حطيت له محل ليمون، لاني هون قرب يستوي قبل ما اطفي عليه تقريبا شي بربع ساعة. حطيت له نص معلقة من هاي معلقة الاكل الصغيرة، يعني نص معلقة محل ليمون. هيك خليته هيك يغلي غلوتين يعني مع بعض، بعدين طفيت عليه. شايفين دهنه طلع بجنن عن جد. وهون بعد ما خلص المحشي وصفيت حمده طبقته بهاي الصينية. حسيت شكله دا يطلع أحلى، يعني لأني كتير حسيت إن هيك طيب إلا بعدين هيك صفيته كلياته بهذا الشكل. وعن جد طلع طعمته غرام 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 عن جد. حمضه ملحه عن جد كله كأني راكز، يعني ما رجعت ضفت عليه أبدا، يعني لا ملح ولا حمض ولا أي شيء. وهون هذا الشكل النهائي للمحشي. عن جد طلع الدهن
الدهن طلع كتير هيك وزكاوي وطعمة عن جد كتير. الله هيك يسلم ايدي والله يعطيني الف عافية. الصفرة والحمد لله تعشينا والحمد لله. الله هيك يديمها نعمة ويحفظها من الزوال يا رب. هون اخذت وحدة قلت افتحها قدامكم مشان تشوفوا قلبها من جوا شقد مفلفل وإله لمعة. هلا الزيت ليش بحط الزيت؟ لاني بيعطي لمعة للرز وبيعطي هيك تفلفلة للرز كمان. عن جد طلعت كتير طعمته طيبة. شايفين صبايا شلون هيك الرز مفلفل؟ حبايبي التاني عن جد الله يسلم ايدي. وصبايا كتبولي تحت بالتعليقات اذا كنتوا بتحبوا المحشي او لا، او بتحبوا محشي كوسة اكتر او محشي باذنجان اكتر. اي محشي بتحبوه اكتر كتبولي بالتعليقات. هون بعد ما جليت الجليات وقلبت الاكل سويت اطيب كاسة شاي هيك بعد النظافة الزفر بعد الاكلة المحشي. وقبل ما اختم الفيديو بحب اتشكركم صبايا على اللايكات الحلوه وعلى اللايكات الحلوه. الله يجبر بخاطركم يا رب والله يسعد قلبكم. لهون صبايا بكون خلص الفيديو. لا تنسوا اذا عجبكم تحطوا لي لايك واشتراك وتعليق حلو مثلكم. وبحبكم كتير وسلامات.